ده لما بنكون عايزين نعمل كومبليت ميديوم. الكومبليت ميديوم دي عباره عن ان انا بجيب الميديا اللي هي عليها انتي بايوتيك، تمام، ولكن اي بوت لما تكون محطوطه في الثلاجه او كده فيفضل ان انا اعقم الفوهه بتاعتها قبل ما احط عليها اي حاجه، تمام. فانا المفروض ان انا يكون معايا حوالي 45 مللي ميديوم، تمام. وال 45 مللي ميديوم بعد ما احط عليهم عشان يبقى السيرم 10%، بنحط 5 مللي على مين؟ على ال 45 عشان يبقى الحجم معايا كام؟ 50. اي علبه او اي حاجه بمررها فين؟ على الفليم، ماشي. واقوم حاطه الكام؟ 5 مللي سيرم، وقبل ما اقفل برضه السيرم تاني الغطا بتاعه بمرره على اللحم، تمام. يبقى انا كده معايا كام؟ معايا 10% سيرم FPS في في الميديا، تمام. دي خطوة تحضير الكومبليت ميديا، ماشي. بترقم طبعا بترقم الانبوء الفالكون تيوب ان دي خلاص بقت كومبليت ميديوم، تمام. تكتب عليها اسم الميديوم اللي هي DMEM مثلا كومبليت ميديوم، معناها انها كومبليت دلوقتي، والتاريخ النهارده 21/8، ولو عايز تكتب اسمك على الفالكون تيوب، تمام. هنتقابل بقى في ازاي اعمل سيلينج. ازرع الخلايا في الطبق. انا المفروض ان انا لازم اعد عدد الخلايا، ماشي. فانا عشان اعد الخلايا انا لازم اجمع الخلايا دي من الفلاسكه وبعد كده اعمل لها كون. طب انا هجمعها ازاي والخلايا لازقه في في الفلاسكه؟ طب بنحط تريبسين. طب انا التريبسين دلوقتي بيحصل له انهبيشن بالسيرم اللي موجود في الميديا. في الحاله دي انا لازم اول خطوه اعملها ان انا اعمل واشنج للخلايا من اي ميديا خالص عشان قبل ما احط التريبسين. فبفتح البوت العادي وباخد باخد FPS، واجي هنا على السيرفس المقابل اللي هو مش عليه خلايا، تمام. وانزل مثلا حوالي 2.5 مللي BBS، واعمل بس مشي كده فوق السيرفس بتاعت الخلايا وعلى السيرفس المقابل للفلاسكه، واروح من غير ما المس اي حاجه تانية خالص وارمي الBBS، تمام. باجي بعد كده طبعا بغسله مرتين، بنزل انذر فوليوم من الBBS وامشيه بنفس الحكايه. اهم حاجه اتجنب ان انا ما ارميش حاجه على في اللمنه ما تقعش مني. خلاص يبقى انا كده الفلاسكه دي اتغسلت وجاهزه دلوقتي يتحط عليها التريبسين. هروح بنفس البايبت اللي انا ما لمستش اي حاجه، هي ما زالت معلقه في الهواء هي وما لمستش ما اتلوثتش، ينفع ان انا احطها في فلاسكه ثانيه ما دام نفس السيل لاين، لانها نفس السيل لاين، تمام. وامشيها برضو زي ما احنا عملنا في الفلاسكه الاولانيه هنعمل في في الفلاسكه الثانيه. واروح ارمي برضو في الوسط، بروح فين؟ بنزل برضو في الفوليوم اللي اتبقي، تمام. في الحاله دي انا المفروض ان انا ممكن استعمال البايبت ادخلها بقى واشيل الBBS بدل ما اروح ارمي في في الويست كونتينر على طول. واقوم رايحه واخداها وانزل الويست وارمي البايبت، لان كده خلاص هي لمست كل حاجه، تمام. دلوقتي المفروض ان انا هحط هحط التريبسين. بجيب البايبت المايكرو بايبت ال1 مللي، ماشي، واخد التريبسين وانا بفتحه اتجنب ان انا المس فوهة الايبندر، واسحب واسحب 1 مللي من التريبسين، ارمي الويست واروح احطها على السيرفس بتاع الخلايا، تمام. ما دام انا دخلت التبس جوه الفلاسكه يبقى انا لازم ارمي التبس. هروح نفس الحكايه، هي الفلاسكه بتاخد 2 مللي تريبسين، ماشي، وبتعتمد على بعض الخلايا، يعني بعض السيل لاين تلاقيها تاخد 1 مللي كفايه وتبقى ديتاتشد، وفي نوع من انواع الخلايا بيحتاج 2 مللي تريبسين عشان يبقى كومبليتلي ديتاتشد. نفس الحكايه في الفلاسكه الثانيه هنحط ال 2 مللي تريبسين،
يتبقى لسه جزء اهو ننزله وارمي الايه التريبسين. المفروض بعد ما بحط التريبسين بحطها لمدة 5 دقايق فين بتايمر كده تعمله، ما تزودش عن 5 دقايق لان ممكن التريبسين يقتل لك كل الخلايا. واقفل الفلاسكه كويس من غير ما المس فوره الغطا من جوه، تمام. وامشي التريبسين على الفلاسكه واحطها في الحضانه لمده 5 دقايق. غالبا الهومو سيتومتر انا علشان اعد بستعمل هومو سيتومتر لعد الخلايا. الهومو سيتومتر ده بيبقى عليه مكعبات معينه كده، هو انتوا مش هتشوفوها لكن ممكن تقراوا بقى عن الهومو سيتومتر والديزاين بتاعه كده، تمام. بيبقى عندي هنا في النص كده زي كروس، دي اماكن لعد الخلايا لو هي واقفه فيها، تمام. فانا عشان لازم احط خلايا على الهومو سيتومتر واحط كفر سليب عليها تكون ترابد ومحبوسه ما بين الكفر سليب والهومو سيتومتر، تمام. فانا بعقم بس الهومو سيتومتر كده، تمام، واوقف عليه الكفر سليب وبعد كده باخده تحت اللمنه بعد ال5 دقايق اقوم حاطه عليه حاطه عليه الخلايا اللي هي ميكسد مع تريباندلو عشان اشوف الخلايا اللي عايشه من الميت، تمام. على ما ال5 دقايق يخلصوا مع التريبسين بجهز بحط هنا جهاز الهومو سيتومتر واجهز الايبوندورف اللي فيها 10 مايكرومتر من التريباندلو، تمام. اللي انا هعمل لهم ميكس مع 10 مايكرومتر من الخلايا من السيل سسبنشن عشان اخد منهم 10 مايكرومتر واحطهم فين على الهومو سيتومتر، تمام. فاحنا بانتظار ال5 دقايق يعدوا علشان نعد الخلايا. 5 دقايق انت المفروض بتروح تفحص الخلايا تشوف اذا كانت فعلا حصل لها ديتكشمنت ولا لا. بتبص على السيرفس كده بتلاقي الخلايا كلها نزلت معاك، تمام. فباخدها بقى تحت اللمنه وافتح الفلاسك واكون مجهزه الفلاسك الجديده اللي هحتفظ بيها بالخلايا. فانا المفروض ان انا حاطه 2 مللي ميديا بتاع انستريبسين، وانا كنت عامله الخلايا زرعاها في 5 مللي، فانا المفروض ان انا اخد 3 مللي عليها على كل فلاسكه 3 مللي 3 مللي، وهاخد هنا 4.5، تمام. يبقى 6، يبقى انا كده كام معايا 10.5 مللي انا محتاجاه، تمام. 10.5. بنزل طبعا الفلاسكه الجديده هي اللي احط فيها الاول، يبقى انا كده كام هحط عند 4.5 مللي، تمام. واروح احط هنا كام 3 مللي على الفلاسكه الاولانيه و3 مللي على الفلاسكه الثانيه، تمام. هعمل طبعا ميكس اب اند داون كويس جدا عشان اضمن ان انا جمعت كل الخلايا اللي على سطح الفلاسكه. اب اند داون اكتر من مره، ما يهمكش بابلز هنا، ما يهمناش. انا اللي يهمني ان انا اكون عملت جمعت كل الخلايا اللي على سطح الخلايا الفلاسك، وتكون هتيجي تبص هتلاقي معاك الميديا بقت تربت ليه؟ لان الخلايا بقت دلوقتي سنجل سيلز وموجوده فين في الميديا. قبل ما اروح اجمعها على الفلاسكه الثانيه انا هحتاج منها نص مللي احتفظ بيه في الفلاسكه اللي هتبقى راننج معايا. هنزل النص مللي، تمام، واقفل الفلاسكه، والمفروض ان انا هاخدها فين في الحضانه، تمام. هروح بعد كده لان انا عايزه عدد كبير من الخلايا، هروح اجمع كل الميديا الخلايا اللي فيها سسبنشن كلها واروح احطها على الفلاسكه اللي بعدها، تمام. فالمفروض ان انا هيبقى اب اند داون، تمام، كويس جدا للخلايا. برضو في الفلاسكه الثانيه اللي هاخد منها بقى وهعد، ماشي، دي الفلاسكه اللي هعد منها. اما الفلاسكه الثانيه اللي هي على ايد اليمين دي اللي هتبقى المينتيننس اللي بنسيب الخلايا فيها في الحضانه لاي شغل تاني قادم، بنسميها الخلايا بتكون راننج في الفلاسكه، تمام. عملت ميكس اب اند داون كويس جدا اهو، تمام. هقوم راميه البايبت، همسك الفلاسكه بتاعتي اللي هي الجديده دي وماشي اعمل ميكس كده وامشي الميديا على السيرفيس. بعد كده هروح اخد 10 مايكرومتر من الفلاسكه اللي هي هنعد منها،
10 مايكروليتر. 10 مايكروليتر دول هعمل لهم ميكس 10 مايكروليتر مع تربان بلو، معناها كده ان انا عملت 2 تايم دايليوشن، عشان لما تيجي تحسب ايه عدد الخلايا بتاعتك تبقى ايه تضرب في 2 سيريال 2 دايليوشن فاكتور. تمام. هحط الخلايا على الكفر على الهيموسيركيمتر وهروح اعد. تمام. في نفس الوقت هحط الايه الفلاسكه بتاعتي في الحضانه. تمام. نتقابل بعدين على الاربعه، لان انا عديت 4 بيسات. 26 على 26 على الاربعه، يبقى انا معايا كام؟ 6.5. 6.5 دي المفروض اضربها في 2 دايليوشن فاكتور مع تربان بلو في 2، يبقى انا معايا كام؟ 13 في 10⁴ عشان احولها من كيوبيك سنتيمتر للملي لتر. يبقى انا معايا 13 في 10⁴ سيلز بير ml. طيب انا دلوقتي انا عايزه اعمل سيدنج للايه للخلايا. تمام. عشان احنا يبقى معانا ممكن نخليها 3 في 10⁴. تمام. وانا عندي 13 في 10⁴ وعايزه طبق. تمام. اللي هو 10,000 مايكروليتر، لان كل ويل بتاخد ايه 100 مايكروليتر. تمام. هعمل المعادله بتاعتي 3 على 13 في 10,000، يبقى انا اخد كام ملي؟ هاخد حوالي 2 ملي من السيل سسبنشن اللي موجوده في الفلاسكه، زائد 8 ملي مايكروليتر نيو كومبليت ميديوم. تمام. بس كده. قبل ساعات السؤال اللي انا ايه احنا حسبنا لقينا ان هما كام المفروض ان انا اخد 2 ملي. طب لو انا هزرع طبقين يبقى ايه 4 ملي. ماشي. يبقى انا اروح الاول اخد الاول الميديا فريش. ماشي. قبل ما اخد السيل سسبنشن، يبقى انا هاخد كده كام هنا؟ هاخد 16، هاخد 10 الاول وملمش الريسيفوار ده اللي هو الريسيفوار اللي هو كونتينر اللي بنعمل ميكس فيه في الخلايا، وهاخد كمان 6 ملي، هاخد كمان 6 ملي. بعد كده هروح واغطي عادي على الايه على الكالكول، واروح ايه الخلايا تاني. طبعا احنا سيبناها شويه فممكن عشان الجرافيتي بتنزل ايه بتنزل لتحت. تمام. فانا هاخد كام ال4 ملي بتوعي. ماشي. هاخد الايه هاخد بس فقط كام 4 ملي من السيل سسبنشن. ماشي. واعمل ايه ميكس اب اند داون. ماشي. بعد كده ايه ارمي البايبس عادي. تمام. هنا واجي بقى ايه الطبق بتاعي هزرع فيه الايه الخلايا. الاتجاه الصح بتاعه من A ل B من A لحد ال H. ماشي. احنا طبعا عايزين نزرع طبقين بس، ودول ايه خلاص انا مش محتاجاهم بترمي في الكونتينر. واجيب بقى مين الماركت شامل بايبت علشان ايه ازرع بيها واعمل ميكس كويس جدا جدا. تمام. انا محتاجه 100 مايكروليتر في كل ويل. ماشي. هاخد 4 ويل 4 تبس 4 تبس. تمام. فانا ايه المفروض طول ما انا بعمل ميكس بايد الشمال خلاص، وميكس وانا باخد يعني مثلا باخد من يمين للشمال من فوق وتحت كده. ماشي. اعمل ميكس عشان اضمن ان انا عدد الخلايا ايه جاي كامل معايا فين متساوي في كل ويل. تمام. هعمل ميكس. ماشي. طول ما انا ايه شغاله ايد الشمال شغاله معايا. تمام. طبعا وانا بنزل الايه الخلايا انا بنزل لتحت خالص في الويل وبعمل ريليز، بس ما بنزلش عند المستوى التاني في البايبيتنج. تمام. عشان ما اعملش اير بابلز. تمام. اول 4 صفوف هيخلصوا هقوم مغيره الايه التبس وجايبه ايه تبس جديده واملى الايه بقيه الطبق.
طبعا الطبق لو انت محتاجه كله بتملاه كله، لو انت مش محتاجه بتحط على قد ما انت عايز فقط. تمام. ولازم اشوف اذا كانت التبس فعلا سليمه ولا لا، لان ممكن لو التبس معوجه او فيها حاجه مش نظيفه فبترمي طبعا التبس، لان طبعا التبس طبعا بتكون معقمه، بس ممكن مثلا اثناء التصنيع كانت هي دي فورمد، يعني شكلها مش مظبوط، فبتفحص الايه التبس برضك عشان تضمن ان انت خدت ايكوال نمبر من الخلايا في كل ويلز. تمام. طول الوقت ايدك ما تاخدهاش الشمال، ولازم تعمل ميكس على طول عشان تضمن ان انت خدت ايكوال نمبر. تمام يا شباب. هنعمل نفس الحكايه للطبق الثاني وبس كده. بتاخد الطبق بتاعك بقى وتكتب عليه التاريخ، وتكتب التاريخ واسم التجربه بتاعتك مثلا والعدد اللي انت زرعه، وتحط الطبق فين في الحضانه، وانت شايله بتشيله بالراحه علشان الميديا ما تطلعش للغطا وما يتفتحش بره علشان ما يحصلش كونتامينيشن.